بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته أجمعين، وعلى التابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعي قناتي على خطى العارفين بالله. في هذه الحلقة إن شاء الله نتعرف لماذا تكثر الوسوسة في الذكر سواء كان مأذونا أو غير مأذون، فتابعوا معي. الوساوس والأوهام أثناء الذكر سواء كان مأذونا أو غير مأذون ليستا من نفس الطبيعة ومن نفس المصادر والنوعية والعوالم. فالذكر المأذون يعري النفس أمام مرآة الحق فتبدو على حقيقتها، ويظهر ما فيها من طبائع في صور مختلفة، ويجلو في القلب فيتضح ما فيه من ظلمات وأغيار. ولذلك تهجم النفس على الذاكر مثل الوحش الكاسر، لأنها تخاف أن تفتضح أو أن يعي بوجودها أو بوجود تلوناتها. وفي ذلك مراتب تختلف باختلاف مقام المريد وبنائه الذاتي وإعرابه الاجتماعي. فأصحاب البدايات يقع لهم الانزعاج من كثرة الخواطر والصور والتهيؤات، وهذا لسبب توحدهم مع النفس وعدم الانفصال عنها في عالم الغفلة، بخلاف الدخول إلى عالم اليقظة الذي يبدأ فيه الانفصال عن النفس. وكذلك القلب يتحرك لأنه يصعب عليه فراق ما ألف وترك ما به تعلق، ولأن القلب في عالم الغفلة يكون متعلقا بما سوى الله، والنفس متربعة على عرشه، فيصعب الفطام في حالة اليقظة، حتى أن المريد لا ينكر نفسه ويختلط عليه الأمر لتقلب القلب بين عالمي الغفلة واليقظة. والذكر المأذون دواء مطهر، ولا يقع التطهير والتشافي بدون غسل الأداء وإخراج الأردان والأوساخ والتعفنات، فعملية التنقية فيها ما فيها، وهذا من عمل السر عن طريق مدد صاحب الهمة والإذن، وهو أمر من أمور السلوك الصوفي العادي، فلا يستقر نور مع وسخ القلب، ولا تكون محبة إلهية مع وجود نفس فيه. أما الذكر الغير المأذون فلا يرتقي إلى درجة التطهير السلوكي، وإنما هو من أفعال التعبد الظاهر، ومن نوايا الأجور، ومن الأعمال المعلولة علة خفية كبرى، فلا يسلم صاحبه من إحدى هذه الثلاثة أمور، وقد تجتمع كلها. أولا، اعتماد على العمل يؤدي إلى العجب بالنفس ونظرة دونية للغير، مع فرح بالعبادة وتوهم بالوصول، وذلك لغياب الرادع النفسي والمثال السلوكي المتمثل في الشيخ المربي والمعلم الروحي، وحاله حال النفساني قد يصبح شيطاني مع التعالي والاستكبار. ثانيا، وسوسة تؤدي إلى غمة في القلب يكون معها روحنة مظلمة واضطراب في الأحوال، ونزوح إلى الابتعاد عن الناس، وتهيؤات ظاهرة أو باطنة بخرق العادة أو ما شبه ذلك من تغير في التصرفات والمظهر، وعدم طمأنينة مع الزيادة في طلب خلط الأوراد والأذكار والبحث عن غريبها، حتى يقع ما لا تحمد عقباه من خبل أو هبل أو تلبيس أو ادعاء لعدم اتصال صاحبها بالنور المحمدي عن طريق الواسطة بالسلسلة الربانية. فلا مدد في تلك الأذكار ولا أنوار ولا سلوك، وحاله حال روحنة ظلمانية.
ثالثا وأخيرا، وهي جذب بدون سلوك وخروج عن دائرة التكليف، يحدث بسبب قوة نور الذكر وعدم القدرة على تحمله، وذلك لعدم وجود ذات السر، ولكون مستعمل الذكر لم يتهيأ لاستقبال قوة الأنوار. والجذب عالم لا يدخل في عالم السلوك الصوفي المحمدي الشرعي، وإنما حكم صاحبه شرعا حكم المجنون أو الصبي لرفع القلم والخروج من دائرة التكليف. وحاله حال أحدي لا يليق إلا لنفسه ولا يصلح لحياة بشر، أشعث أغبر مدفوع بالأبواب، لو أقسم على الله لأبره، فأمره إلى مولاه سبحانه وتعالى. وهذه أمور كثرة الكلام فيها مضيعة للوقت وفتح لأبواب المراء مع غير السالكين، فالمريد الصادق يلتزم بالأذكار المأذونة، ولا يخلط ولا يستعمل ذكرا دون إذن، ولا يكون من عشاق غريب الأذكار والعزائم ويعتقد بأنه بذلك يصل ويدرك الأسرار. فالحكمة، كل الحكمة في الإذن الصحيح ولو بذكر وحيد منفرد، لأن المراد يبلغه العبد حسب السابق بالنية والقصد والإرادة والعزيمة عن طريق المأذون صاحب الهمة والسر مع اتباع الطريقة المحمدية الشريفة. وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. آمل من الله أن أكون قد وضحت لكم هذا الأمر بطريقة بسيطة يستطيع الجميع فهمها. أشكر لكم حسن إصغائكم ومتابعتكم. ألقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.